السلام عليكم. دونك سيل بلاي هنا بالنسبه لونتربريز كوميرسيال شفناها راه ساهله، ولكن بالنسبه لونتربريز اندستريال حاولت تركزوا معايا. دونك هنا تنحتاجو لاشا دو ماتيير بروميير اي دو ماتيير اي فورنيتور. دونك هنا ضروري غادي نصنع واحد البيرو مثلا ولا اون شاز، نحتاج الخشب ونحتاج الحديد ونحتاج الفيرني ونحتاج لي فيس انسي سويت. دونك دوك لي ماتيير اي فورنيتور هما لي فورنيتور. ماتيير تنقصدو بها لا ماتيير بروميير. دونك اون فوا تنشريهم تندوزهم ستوك، سو سون دي زونتري للستوك، يعني تيدخلو ستوك انبوت. دونك ديبو دو ستوك de matière fourniture plus matière et fourniture. دونك ابري كاين دي سورتي. هذاك لي سورتي ما شنو تيخرج من ديبو تيمشي للترانسفورماسيون، تمشي لاتولي ديال البرودكسيون. هنا تيكون عندي فارياسيون دو ستوك. دونك عندي ستوك انيسيال ديجا كان في الديبو و ستوك فينال تنكونستاتيه. دونك اوتوماتيكمون تنحصل على واحد الريزولتا هي اشا كونسومي دي ماتيير اي فورنيتور. دونك شنو من الماتيير بروميير ولا الماتيير ولا لي فورنيتور اللي غادي نكونسومي هنا باش ننتج ان برودوي فين. سي بون. دونك انا اشا كونسومي عندي ستوك انيسيال دي ديبوت بيريود، نورمالمون تكون هي البدايه ديال كل شهر والنهايه ديال كل شهر في الكونتابيلتي اناليتيك، هكذا هو المعقول. ولكن بالنسبه للكونتابيلتي جينيرال تنهضروا على ستوك انيسيال ديال الاول ديال السنه ولاشا كامله ديال العام كامل، حيت لاشا انويال. انا كلشي ديال ريزولتا انويال سيرو بلاي يردوا لها البال. دونك شحال شريت ديال لا ماتيير بروميير، شحال شريت ديال لا ماتيير فورنيتور، موا لي 3 زير موا لي ريدكسيون كوميرسيال تصرفهم. دونك لي 3 زير كونتوني ما تنساوهمش. دونك اشا نت موا الستوك فينال اللي تنكونسالي حتى لافان. دونك سا باري نون لوجيك اي لوجيك، ولكن هذا هو انا قلت لكم راه انسيفيزونس دو لا كونتابيلتي جينيرال، يعني نواقص ديال لا كونتابيلتي جينيرال اللي تتعالج في لا كونتابيلتي اناليتيك حتى السنه الماجيه. حيت كيفاش المعالجه ديالها ما تنهضروش على عام كامل، تنهضروا على شهر مورا شهر، شهر مورا شهر. دونك هو اللي تنسميوه انفونتير بيرمانون اي نون با انفونتير انترميتون. دونك هذا ستوك فينال تيكون عندنا بلانفونتير باش نحصلوا عليه، هما لي طرافو دو فان ديكزارسيس intermittent. On appelle donc un inventaire intermittent. C'est bon. Ou l'inventaire permanent تيكون خلال السنة. donc خلال السنة كاملة. C'est bon. Un inventaire, c'est un travail extra comptable. Donc un travail extra comptable. C'est bon. من بعد تندوز لا برودكسيون. عندي l'atelier de production ou l'usine, la transformation ou bien la production ou bien la fabrication. تحتاج اليد العاملة، واحد الساعة العمل مان دوفر ديريكت. تنحتاج لا ماتيير بروميير بواحد لا كونتيتي، تنش كلشي تيبقى اللي تيبقى واللي تنستعملو هنا تنكونسومي. دونك اشا كونسومي. وعندي اور ماشين. دونك اما نحتاج اليد العاملة ولي ماشين، اما فقط اليد العاملة، اما فقط لي ماشين على حساب لوزين، على حساب شنو غادي ننتج وعلى حساب. هنا تحصل على واحد الكونتيتي برودويت. اون كونتيتي برودويت تابعا لداك شحال كونسوميت ديال لا ماتيير بروميير باش حصلت على داك لا كونتيتي. دونك بغيت نصاوب 1000 كرسي، نشوف شحال نحتاج ديال لا ماتيير بروميير اي لي فورنيتور. نصاوب 200 كرسي 200 شيز، نشوف عطيني لا كونتيتي اللي غادي تناسبني بالنسبه ل 200 شيز. دونك انا كاين اون كونتيتي برودويت افيك لو بري انسي سويت. اون فوا نتجت تيكون عندي ديجا ديبو في البرودوي فيني، ديجا كان عندي ان ستوك انيسيال. سي بون. و تنتج اللي تنتج تيضاف. سي كلير. تيضاف. دونك و لي سورتي تينقصوا ليا من الستوك اللي ديجا عندي هنايا. سوا تندوز هذاك لي سورتي تيكونوا سو فورم دو ديستريبيسيون اذا كان عندي لي موين دو ترونسبور باش نديستريبيي انا اللي تنوزع السلعه، وبيا تنبيع بطريقة عادية فونت نت. أنا فونت نت كذلك لأن تتبيع موالي 3 زير أكوردي. دونك أو بيان فونت دي باغ يوزين، سوا تيجيو عندي الناس حتى ليوزين تيديو السلعة، ما كانش عندي لي مويان بروبر ديالي، سوا أنا اللي تنقوم بلا ديستريبيسيون. دونك هنا كاين لي شارج دو ترونسبور. هنا نورمالمون تيكون دي شارج دو ترونسبور، هنا متيكونوش. هنا كاين ريزولتا لاحظوا معايا هنايا 612.
on a 712. Donc, on a déjà fait la marchandise, elle a 711, 611. 711, 611, ça donne la marge brute. On dit, s'il vous plaît, 712, 612. Donc, d'abord, ça donne un résultat. On dit, la quantité, vente de biens produits au Maroc. Au Maroc, شحال بات ديال les produits finis اللي انتجت خلال السنة. ou bien شحال بات à l'étranger داكشي اللي انتجت وبعتو à l'étranger donc exportation سواء يكونوا بجوج سواء وحدة فيهم moins les 3 heures تتبيع les réductions commerciales donc 3 heures accordées c'est-à-dire vente de biens produits nets plus variation de stock c'est bon plus variation de stock la variation de stock s'il vous plaît قلنا stock final moins stock initial c'est bon soit plus إما تعطيك le résultat plus ou moins نردو البال ضروري إما بوزيتيف بوزيتيف إما نيجاتيف تنوضع إشارة دونك السين تيكون ضروري تكتب دونك راه خديتو هنا اوتوماتيكمون لا سيل فو بلاي بالنسبة لأون entreprise industrielle الريزولتا فينا اللي تنحسب عليها هي 712 plus 713 moins 612 c'est ce qu'on appelle la valeur